صباح الخير طشو. بسم الله الرحمن الرحيم. يسعد صباحك اليسار. اهلين وسهلين. شو شبك؟ ليش هيك معكر؟ لك اخ يا سهر، اخ، مو اصحاب البساتين حطوا الخضرة والفواكه بصناديق الصدقات، ما عاد اشتغلنا. والله معك حق، يعني ليش لا يدفعوا مصاري؟ بياخذوا من بساتين الصدقة. اي وما شاء الله نحن كله مناتيف، واولهم الشيخ سعيد ما بيصدق امتى طج ركعتين الفجر وبيركض، بياخذ الزهوه وبيترك النفاوه. يا باطل يا باطل، شو بدنا نساوي؟ هيك القصة. يلا بسيطة بسيطة، طول بالك وروق. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. شو بلشنا سري مري؟ شو بنا طشا؟ مع المخلوقة صارت مرتي، شو بنا؟ ايه والله والله نسيت. يعني شو بتركها تمشي لحالها ولا بمشي معها أنا؟ لا لا اوعى، شو تمشي لحالها؟ بتمشي معها أحسن. يلا سلام. الله معكم. تياترو عزيزة خوخة يحول الشارع إلى ملتقى فني. خد لك جريدة يا حباب. واقف واقف واقف، هات وحدة هات وحدة. نوال بس وحدة، خلينا اياك. الله يسلم دياتك. تياترو عزيزة شرفي شرفي. خاطرك أخي. يحول الشارع إلى ملتقى فني.